عايزاكي تجربي العيش ده لمده 3 ايام، بعدين توزني وتشوفي خسيتي قد ايه، وتحدي تاكلي منه في الفطار وبس، والغدا والعشاء يبقى بروتين وخضار. بجد وصفه هتنبهروا بيها وبالنتيجه بتاعتها. اقوى وصفه خبز في الشبع وفي التخسيس، عالي بالبروتين والالياف. التوست كله على بعضه هيكون فيه حوالي 36 جرام بروتين، بيدي احساس بالشبع طول اليوم اساسا، مش مجرد 4-5 ساعات بس، من غير استخدام اي نوع دقيق، وخالي من الجلوتين. ما تنسوش حبايبي قبل ما ابدا معاكم في طريقه التحضير والمقادير تشجعوني باللايك، وشيروا الفيديو لاصحابكم وعيلتكم علشان يستفيدوا معانا من وصفه الخبز بتاعت النهارده، واشتركوا في القناه لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها في وصفتي النهارده، اول حاجه معايا بيضتين، يفضل يكون حجمهم كبير الى حد ما او متوسط، ما يكونوش صغيرين. معايا معلقه كبيره من السمنه البلدي 20 جرام تقريبا بمقام معلقه كبيره، ومعلقه كبيره من الزيت. يعني الطبق ده معايا فيه معلقه كبيره من السمنه البلدي ومعلقه كبيره من الزيت. تقدري تستبدلي السمنه بزبده. بعد كده معايا معلقه كبيره من اي نوع جبنه كريمي، يكون ملح خفيف ويكون طبعا خالي من الدهون النباتيه. ومعلقه الجبنه دي بالجرامات برضو 32 جرام. والبيك بوست معايا في الوصفه اللي هو بديل الدقيق هيكون السمسم، حبوب السمسم. انا شارياها كده حبوب سمسم متحمصه جاهزه. لو عندك الحبوب بيضه ممكن ان انت تحمصيها على النار حاجه بسيطه جدا، بصي تديها لون ذهبي فاتح خالص بالشكل ده، لان كل ما زودتي التحميص في السمسم بيقلب معاكي في النهايه بمراره. خلي بالك قوي من النقطه دي. واخر حاجه هحتاجها بيكنج باودر. اول خطوه معايا دلوقتي حبوب السمسم دي هبدا ان انا احولها معاكم لدقيق. طب الكميه اللي معايا قد ايه؟ هم بالظبط 110 جرام، ده للي عايز بالجرام، ولو عايزينها بالكوبايات دلوقتي حالا هوزنهم معاكم في الاكواب المعياريه. معايا كده الكوب المعياري الكبير، هنزل فيه بالسمسم. بصوا شايفين؟ نقدر نقول ان ال 110 جرام من حبوب السمسم هما تقريبا كوبايه. دلوقتي هنطحنهم بقى مع بعض ونحولهم لقوام زي الدقيق. وعلشان احول حبوب السمسم لدقيق بشغل عليها المطحنه تشغيل متقطع، يعني بلفها لفه واوقف ولفه واوقف، ما ينفعش تشغيل مستمر علشان ما نلاقيهاش بقى تطرد الزيوت بتاعتها وتتحول معانا لطحينه. انا بالنسبه لي هطحنهم في المطحنه بتاعت التوابل. تمام، ده كده بيكون شكل دقيق السمسم بعد ما طحنته. شايفين؟ هنزل بيه معايا في طبق، وهكمل طحن باقي الكميه معايا بنفس الطريقه، وهنزل بيهم برضو معايا في الطبق. هنزل عليهم دلوقتي بالبيكنج باودر. معايا معلقه بمعالق الشاي، معلقه كده صغيره مليانه، ورشه ملح، واقلب الحاجات الجافه دي كلها كده على بعضها. خلاص كده هركن بقى المواد الجافه دي على جنب، ونشتغل مع بعض في المواد السائله. في طبق تاني كده معايا هبدا انزل بالبيض، هضيف كمان معلقه الجبنه. بصوا برضو اهو الكميه اللي معايا معلقه كبيره، هما 20 جرام. هنزل بيها كده. زيت على السمنه هنزل بيهم كده. هضيف فلفل علشان ريحه الزفاره دي نكنسلها تماما. هضرب بقى الحاجات دي كلها مع بعضها في كبه، في الخلاط، بالهاند بلندر. انا بالنسبه لي هستخدم الهاند بلندر. هنزل بقى على المواد الجافه بالمواد السائله بالشكل ده. اقلب بقى كله في بعضه حلو جدا. انا سبق قبل كده وعملت وصفه لخبز السمسم عندي على القناه، كان على الطاسه، كانت طريقه جميله جدا برضو. لو حابين تشوفوها هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. شايفين كده؟ خلاص انا خلطت كله في بعضه حلو قوي، والقوام هتلاقوه مظبوط معاكم جدا، مش محتاج ان انتوا تزودوا اي سائل، فهو كده القوام ده ممتاز. ومعايا بقى قالب الانجليش كيك ده، هو ده اللي انا هستخدمه لتسويه الخبز، لكن طبعا مش شرط خالص القوالب دي. يعني لو عندك صينيه عاديه جدا تقدري تستخدميها، مش شرط القالب الانجليش كيك. بس انا حبيت ان انا اعمله معاكم في صوره خبز توستي، يعني كتغيير يعني مش اكتر. طبعا هدهن القالب الاول باي ماده دهنيه، زيت او زبده. شوفوا ده معايا الخليط. بصوا هوريكم تاني القوام، شايفين عامل ازاي؟ لو حسيتوه معاكم اتقل من كده خفوه بنقطتين من الميه. المهم انه يكون القوام في النهايه زي كده، ولا اتقل من كده ولا اخف من كده. يلا بينا بقى ننزل مع بعض بالخليط. بسم الله.
وشايفين انا ازاي مستخدمه قالب، يعني مديه مساحه للقالب التوست ان هو يرتفع براحته تماما في التسويه. بصوا مسافه قد ايه فاضيه. لازم تراعوا النقط دي وانتوا بتختاروا قالب للتسويه. ما ينفعش تختاروا قالب ضيق قوي ما يكونش فيه مساحه ان الخبز يعلى ويرتفع فيطلع معاكم كده معجن ومكتوم. تمام. المقاس القالب ده تقريبا 20 سنتي. وهرش طبعا رشه من حبه البركه، ده اكيد لا غنى عنها بالنسبه لي في الخبز والمعجنات. وكمان رشه كده من حبوب الشوفان. وكده هو خلاص جاهز للتسويه. الفرن خلاص انا كنت مشغلاه في الخطوه الاخيره وانا بصب معاكم الخليط في القالب بحيث يكون سخن شويه، لان لازم التوست بتاعي يدخل على فرن يكون سخن زي الكيك بالظبط. وهدخله الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني. واستنوني بقى لما يطلع نشوف شكله مع بعض واقول لكم السعرات التقريبيه. وده معايا بيكون شكل التوست بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن، وزي ما انتم شايفين واخد لون ذهبي خطير ازاي. على فكره ما فتحتش عليه الشوايه، كلها تسويه بالفرن نفسه، ما فتحتش الشوايه خالص. والتسويه كلها على بعضها قعدت حوالي من 15 ل 20 دقيقه، كل فرن بقى على حسب التسويه بتاعته. يلا نطلعه مع بعض بسم الله. شوفوا درجه التسويه بتاعته خطيره، لونه ذهبي تحفه من كل الاتجاهات، شايفين؟ وطري وجميل جدا. يلا بينا بقى نقطع كده قطع مع بعض بسم الله. بصوا الجمال، مستوي وهش ومن جوه مليان بفراغات الهواء، خطير ما فيهوش ولا غلطه. وطبعا للي بيحب نكهه وطعم السمسم هيحب قوي طعم الخبز ده. باذن الله هينجح معاكم من اول تجربه، بس اهم حاجه تمشوا بنفس خطوات كده الفيديو وبنفس المقادير من غير ما تزودوا ولا تقللوا حاجه، وهينجح معاكم. من اكتر انواع الخبز اللي هتلاقوها مشبعه هو الخبز ده، لانه غني قوي فعلا بالبروتين. السمسم فيه كميه بروتين عاليه وفيه كالسيوم مفيد جدا، حتى الدهون اللي فيه دهون صحيه. مستنياكم كالعاده حبايبي تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في الكومنتات. صدقوني رايكم بيهمني جدا وبيشجعني اقدم لكم وصفات احلى واحلى. وخلوني دلوقتي افكركم بوصفه القرص اللي بالسمسم وبس من غير اي نوع دقيق. كنت حشيها بالجبنه وبالتمر، خطيره يا جماعه، وخاليه طبعا جلوتين ومن غير اي ماده دهنيه. طريقتها سهله وبسيطه جدا، وفي الفيديو قلت لكم بدائل كتير قوي قوي للسمسم لو حابه تبدلي يعني باي نوع دقيق تاني. كمان وصفه خبز السمسم وبذور الكتان دي من احلى انواع الخبز برضو اللي ممكن تجربوها في الشبع وفي الفوائد بتاعه الخبز ده، بجد خطيره. مناسب طبعا للكيتو دايت، مناسب لمرضى السكر دول اول ناس، ومناسب اكيد للدايت العادي. مستنياكم تجربوا كل الوصفات دي، وطبعا قولوا لي رايكم في الكومنتات اللي بيهمني قوي. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.